صباح الخير، كيف الحال؟ شو اخباركم؟ اليوم في عندنا اليوم الثاني من ورشة ال social media strategy. Best believe when I tell you low down is the funk. Got you shaking like there's junk in your trunk. Make your head rattle like a baby on a tantrum. Keeping your attention like I'm holding it for ransom. I'm here to get you hooked like your kids on phonics. And shocking mad heads like faulty electronics. This Raiden Warhammer always put in the work. So tell me what could be better, like son of Berserk. Call me radio, cause I'm gonna make you. احكي لكم قديش انا مبسوط انه خالد احمد اليوم عمل لي اول فيديو، كان هديه منه، فشكرا له. هلا كنا ب training له، هلا خلصنا. واضح انه ممكن رح ناكل او جوعانين، خلينا نشوف. هاي شايفين، بس بحب هلا تحكوا ابصر ايش نسوي. استنونا. ما بيعرف زينة لأمورة، زينة عندها شو اسمه، استاذة زينة بتعلم العربي للغير ناطقين بالعربي، فلازم تتابعوها على سناب شات. هاي زينة، اهلا وسهلا. 3500 قبل الجمعة. مش عارف والله صراحة، نفسي اعرف، يعني احنا شباب اللي عملناه الحمد لله وصلنا لكل شيء وصلنا له، بس 3500 احتمال شوف شركة شحن تشحن المصاري اللي معك. يعني انت طلعت من الموضوع بس لبستني اياه ورحت. طيب انت كنت رايح مكان، مش داعي احكيه. عزمنا على الغداء ولا شو اسمه؟ عازمك. هلا هلا. علي صوتك كمان مرة. هلا عازمك على الغداء. طلع ايه؟ جماعة استنونا شو راح يصير معنا في الغداء ان شاء الله. انا في زوم by the way. انا حسيت من باب التغيير، ما الناس تحس فينا. يلا شكرا، bye bye. شفت البنت اللذيذة اللي كنا، لا هي فيديو، احنا فيديو. شفت البنت اللذيذة قلت لكم عنها اللي عندها يوتيوب، عندها sorry سناب شات، عندها شيء اسمه استاذة زينة. استاذة زينة بتعلم عربي للغير ناطقين بالعربي. لازم الكل يتعلم عربي. على فكرة عن جد شو العالم هاي. عن جد. ايش طب احكي، طب ممكن تحكي لنا بالضبط شو اللي بتعمليه عشان تخلي الناس، شو اللي الهمك تعملي هيك؟ 10 ثواني معك بسرعة. اللي الهمني اعمل هيك انه اللغة العربية كثير مهمة، وفي كثير ناس عم تفهموا غلط عن العرب، ولو تعلموا لغتنا وعرفوا قد ايه احنا رائعين رح يحبونا. شفت ما احلى ال energy؟ عن جد. طيب من متى بلشتي؟ بلشت صار لي بس 5 شهور، و actively اخر شهرين عم بدخل عن جد بالموضوع. والوضع ماشي تمام؟ الوضع تمام، بلشت سناب شات وهلا على انستغرام. حتوعدينا انك تحكي عن الفيديو هذا اللي حيطلع live اليوم؟ انا بوعدك كثير. okay شكرا. Wow، استنى شوي، لا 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 لا. هاي متجوزة انا. بس في حدا ما بيقرب لك؟ صراحة بحمد الله انه كثير معارف، الحمد لله الله بيسر لي بانه اعرف كثير ناس انه مسيحيين مسلم، شو ما يكون، شو ما يكون، شو ما يكون، كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء، كل مكان، حياة بتجنن. Keep up the energy قصة. انت والله انت energy. بحبك خالد، بحب كل حدا، شكرا خالد على دعمك اللي بتعمل لي اياه. Thank you.